نامنوش بالايادي الخارجيه. صح كاينه منها، بصح c'est la réalité، كاينه منها، وانت على بالك كاين ايادي خارجية حبوا يقسموا البلاد هذه، حبوا يحطموها. Donc حنا ce qui nous intéresse en priorité، c'est la sécurité intérieure de l'Algérie tout d'abord. قول لي، انا نسقسيك، واش راهي دير اسرائيل في les frontières تاع المروك؟ لو كان نقول لك الله لو كان غدوه يعيطوا لك، خليني نكمل لك ومن بعد احكي لي. لو كان يعيطوا لك غدوه par exemple الا ما داونيش للحبس donc. oui، يعيطوا لك المخابرات غدوه، يقول لك يا سي حميد اكسيل، يقول لك انت راك كنت درت فيديو، درت plusieurs vidéos على هذا امير ديزاد، وقلت باللي يخدم مع اسرائيل ويخدم مع المخزن ويخدم مع القوى العالميه، ومن بعد طالع معاه وتحكي معاه في الشان الجزائري، وتحكي معاه على المعارضة في الجزائر، وتحكي معاه على الاوضاع الجزائريه، وتقول باللي وحنا صنفناه كارهابي. وش تقول لهم؟ انا نقول لهم انا انسان حر، d'accord، نمارس السياسه، من حريتي نتصل مع اي واحد، من حريتي نهضر مع اي واحد كجزائري، ضد ولا مع ما كانش مشكل، d'accord. تسمعوا خوتي، دقيقة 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 دقيقه. سي حميد، هذا تشجيع من خونا حميد اكسي، راه يشجع في كل واحد اللي تهدد فيه العصابة والمخابرات باللي اللي يطلع مع امير يدوه بتهمه الارهاب و87 مكرر بالاشاده بالارهاب. فخونا اكسيل راه عطاكم الجواب اللي تجاوبوه في المصالح تاع الشرطة وفي مصالح المخابرات وفي مصالح ولا في المصالح القضائية عند ال procureur ولا عند قاضي التحقيق. وراه اسمع، انا عندي شجاعه، راني طلعت، pourtant راني عايش في الجزائر، راني في الجزائر. قال لكم راني تكونوا شجعان وتطلعوا وتعبروا على ارائكم، ما يخوفوا فيكم المخابرات. نعم نعم، شوف، انت عندك je sais pas les pensées تاوعك، الافكار تاوعك، الله يسهل عليك، ما كاش مشكل. ولو انا يعني ما عجبنيش الحال كي راك تهضر من الخارجه. لو كان جيت هنا في الجزائر ما كاش مشكل، والله العظيم غير نستعرف بك، بصح الله غالب جيت في فرنسا وراك. ها لو كان جيت الجزائر، ها لو كان جيت الجزائر، ها لو كان جيت الجزائر كنت قتلوك. معليش، مهما كان واش داروا لك انسان جيت في الجزائر. نجي باش تشوف هي ميت وسلام، هذا اللي خاصك باش تشوف هكا. لا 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 لا، ما قلتلكش تموت، لا لا، حاشا لله. لا علاه هما يقتلوك ولا كيف؟ ما همش قتالين quand même، ما علاه. ماهوش قتالين، ومحمد تامات الله يرحمه وسلام. إيه، لا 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 يا امير، لا لا، شوف معليش، قول لي ضد حاجه، قول لي حاجه. اللي يزبل. l'essentiel، اسمع، درك نبعث لك ال numéro تاعي في ال privé ومن بعد ان شاء الله. هاي نزيدها، هاي شدوها، هاي يشدوها واش ايه، ومن بعد ايه، اسمع، راني نحكي معاك والله غير sérieux امير، ايه. هذا يعيطوا لك التشجيع هذا. معليش معليش معليش، اسمع، l'essentiel نبعث لك التليفون تاعي، خطر على خطره نسقسي على خويا، يسقسي عليا خويا، on sait jamais، سبحانك الله. ايه، ما تسقسيش عليا، بالك يدوني درك. لا لا، سقسي عليك وندير لك l'avocat. إيه، شفت كيفاه؟ صح، شفت كيفاه؟ هاي هاي هاي. حميد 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 حميد، على بالي بلي كره من هذه الدنيا، صاي قال لكم نعوز، صاي نعوز نكمل ياماتي اللي بقاو لي بين ربع حيوط. شفت؟ دقيقة يا حميد، دقيقة، قول معايا، دقيقة دقيقة دقيقة. سي حميد، tellement يعجبوني les discours تاوعك، انت اللي شارجيهم كاع. دقيقة، مثلا واحد ها شفتوه، هاو يسجع فيكم، ها يا قال لكم ما تخافوا لا من عبله لا والو. عبله قال لكم غير الريح في الشباك راهي قاعدة تخلع في الزواله. قال لكم ما كان والو، قال لكم طلعوا مع امير وهضروا معاه وما كانش يدزوا معاهم وما كانش قانون يمنعك باه تهضر مع ابن بلادك، وتنجم تعطيه التليفون تاعك وتقصر معاه في التليفون وتحكوا وتعاودوا بالاخبار. ولا راني غلط سي حمد؟ ايه، هو ربي رحمته سيد، واش كاين مشكل في هذه؟ والله ما كاين حتى اشكاليه. والمخابرات، ما اسمع، المخابرات ما همش مهبل باش اللي يطلع مع امير يجي ويديوه. شفت كيفاه؟ هيا خلاص، واش حبيت دير درك؟ كاش ما حبيت تزيد دير فيديو ولا؟ دقيقة، لا لا، ها انت خويا، انت نحبوك حميد. على بالي تحبوني. إيه. اسمع، واش يعجبني كاع، اسمع امير، اسمع، نهار درت الفيديو عليا وتسمع les vidéos تضحك، قسما بالله غير مت بالضحك، على بالي. سبيتك انا؟ ما سبيتكش. لا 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 ولا روان، انا ثاني اسمع، كاش نهار سبيتك يا اخي؟ او قلت لي يا رخيص يا عطيت الجاي. لك واش قلت لك؟ قلت لي يا الرخيص يا العامل يا ايه، خطره هذيك، بالك la tension طلعت لي يا امير، إيه. ها صار. انت شفت الخيانة العظمى. والله العظيم. انت شفت الخيانة العظمى. الخيانة العظمى. شفت، انا حوستك على ذاك واحد الفيديو، دقيقه، اصبر لي غير دقيقه. شفت انت الخيانة العظمى قدام عينك تمشي يا صاحبي. والله يا خويا راك تحبني، يا gardit كاع les vidéos تاوعي، شديتهم كاع. انا خويا l'archive. تسمى كي تتوحشني برك تروح les vidéos. نعاود ندير ذاك الفيديو، نطلع ذاك الفيديو ونشوفه. هو راه ذاك شو راه لي، دقيقة نشوفها.